بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اليوم نحن هنا في مسجد للإخوان المغاربة هنا في رقة فيرغاتو قرب هذا البولونيا. وأنا أشكركم إخوان ما شاء الله لتعاون لحفلات للمولد النبي وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم اليوم هنا، وكانوا كثير الناس جاءوا هنا ليحفلون لمولد شريف. نحن إخوة الحمد لله. نحن والباكستان إخوة في الإسلام. في الإسلام نحن الحمد لله أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أمة واحدة الحمد لله. وأنا أشكركم كل هذا الإخوان إن شاء الله تبارك وتعالى، ونتعاون إن شاء الله في المستقبل أيضا إن شاء الله تبارك وتعالى. ونحن نشكر الأخ الشيخ ديالنا إن شاء الله إمام البخاري إن شاء الله. الحمد لله بارك الله فيك. الحمد لله الحمد لله. أنا جئت من بلجيكا، وهنا إخوان ما شاء الله كثير في إيطاليا يعيشون هنا في هذا المدينة فيرغاتو. الله بارك فيكم كل إخوان إن شاء الله. احنا بدورنا تنشكر الاخوان اللي باكستان في المنطقه، تنشكرهم بزاف عاد لانه يتفاعلوا معنا وكلنا اخوان، وحتى هم لهم يد في هذا المسجد هذا ان شاء الله، المسجد ديالهم كاملين الحمد لله واحد الحمد لله الحمد لله لكل الامه سيدنا محمد. نتبادل الافكار، وفعلا اللغه ولو مغايره ولكن الحمد لله قلوبنا ولا قلوبنا واحده، كل الناس يقول لا اله الا الله ولا كل ان المؤمنون اخوه. الحمد لله تنباركوا لهم المسجد ديالهم مستقبلا حتى هم فعلا ان شاء الله يطمحوا ليه ان شاء الله الابناء ديالهم ولا وكل نحن ان شاء الله واحد ان شاء الله. فلسطين. وانا اقول في هذا الموضوع للفلسطين، نحن ندعو من الله تبارك وتعالى اللهم ياتيهم السلام إن شاء الله تبارك وتعالى. وهذا الظلم من هم يفعلون من إسرائيليون، نحن نطالب من الأقوام المتحدة، هم سيفعلون القانون هناك وهذا ينتهون هذا الظلم على الفلسطينيون الإخوان إن شاء الله تبارك وتعالى. الله وآتيهم الحرية، والبيت المقدس شريف إن شاء الله تبارك وتعالى، الله وآتيهم الحرية إن شاء الله تبارك وتعالى.